السلام عليكم ورحمة الله. كيف الحال؟ أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. معكم الدكتورة مريم من قناة سول طبيبة مع مريم. في هذا الفيديو إن شاء الله سنتحدث عن الكحة لدى الحامل، بما أننا في فصل الخريف. ومن يقول الخريف يقول فيروسات ونزلات البرد والأنفلونزا وغيرها، وكذلك نحن نعيش في زمن كورونا، فهناك أكيد حوامل تعاني من الكحة في هذه الفترة. سنتعرف على تأثير الكحة على الحامل وعلى الجنين، ومتى يجب أن تذهبي للطبيب لمعالجة هذه الكحة، وطرق طبيعية لعلاج الكحة والبلغم لدى الحامل، وكذلك طرق الوقاية من الكحة في الحمل. فإن كان يهمك الموضوع فابقي معي إلى آخر الفيديو. فهل الكحة تؤثر على الحامل؟ فأي حامل يكون جهازها المناعي ضعيف، وبسبب ضعف الجهاز المناعي عن طبيعته السابقة، الحامل تكون أكثر عرضة للإصابة بالفيروسات وبالعدوى، وهذا يعني أنك أكثر عرضة للإصابة بالسعال وبالكحة. والأعراض الأخرى المصاحبة لنزلات البرد وفيروس الأنفلونزا والأمراض الأخرى كارتفاع درجة الحرارة والإسهال وما إلى ذلك. لكن هذا الأمر لا يتعدى كونه عرضا عاديا يمكن أن يصيبك في الحمل أو في الأوقات العادية، ويتم التعامل معه بالراحة الجيدة وتناول المشروبات الساخنة الآمنة لك في الحمل كاليانسون والبابونج وغيرها. أما الأدوية التي يمكنك تناولها قبل الحمل فلا يجب اللجوء لها في هذه الفترة حرصا على جنينك. وكل ما سبق فيما يخص الكحة ضروري من أن تستشيري مع الطبيب. لكن بشكل عام الكحة لا تؤثر على الحامل بشكل سلبي، المهم المتابعة الطبية باستمرار. وإذا لاحظت تسربا لبعض قطرات البول مع الكحة الشديدة فلا تنزعجي، هذا أمر طبيعي تماما، لأنه عادة ما تضعف عضلات الحوض خلال فترة الحمل. لكن تأكدي هل هو بالفعل قطرات من البول أم قطرات من سائل الجنين. بالنسبة لتأثير الكحة على الجنين، فالجنين لا يتأثر سلبيا بالكحة. أعلم أن بطنك يتحرك لأعلى وأسفل، وهو الأمر الذي يشعر به الجنين بالفعل، لكنه لا يتعرض لأي ضرر نتيجة لهذه الحركة. وإذا وجدت نفسك غير مرتاحة في وضع معين عند تعرضك للسعال، قومي بتغيير هذا الوضع. وإذا شعرت بألم في بطنك خلاله، ضعي يديك أسفل بطنك لدعمها، واتقي نفسك وجنينك من الاهتزاز الذي يصاحب النوبات القوية من الكحة ومن السعال. متى يمكنك الذهاب للطبيب؟ عندما تكون هناك كحة مستمرة، وخصوصا في ساعات الليل، أو يرافق هذه الكحة ارتفاع في درجة حرارة بشكل مستمر. كذلك يرافق الكحة الشعور بتعب شديد لدرجة أنك لا تقومين أو لا تقدرين على النهوض من السرير، أو صعوبة في التنفس أكثر من المعتاد. والأهم أن تتأكدي من أنك لست مصابة بكورونا. قد يكون لديك حساسية صدرية والتهابات، يجب أن يتعامل معها الطبيب ويمنحك مضادات حيوية آمنة لها في الحمل، لكن ضروري من متابعة الطبيب واستشارة الطبيب. لا نأخذ مضادات حيوية من رأسنا، يعني بمجرد أن تشعري بالسعال أن تأخذي مضاد حيوي، فالسعال أصلا هو بسبب مرض فيروسي، والمضادات الحيوية لا تؤثر فيها أو الفيروسات لا تؤثر فيها المضادات الحيوية. المضادات الحيوية نستعملها عندما تكون مرض بسبب بكتيريا وليس بسبب فيروس، لذلك ممنوع المضادات الحيوية إلا باستشارة الطبيب. بالنسبة لطرق علاج الكحة، وأنا ما أرجحه وهو اعتماد طرق تقليدية لعلاج الكحة والابتعاد عن الأدوية إلا في الحالات التي تستدعي أخذ دواء. من بين الأشياء التي يمكنك أخذها
أولا هو شرب الكثير من السوائل وعلى رأسها الماء وعصير البرتقال الذي يحتوي على نسبة كبيرة جدا من الفيتامين سي. تركيز على تناول الفواكه والخضروات والمحافظة على نظام غذائي صحي. كذلك الراحة الجيدة والحصول على قدر كافي من النوم في الليل. بالنسبة للمشروبات التي يمكنك أخذها، هناك مشروب العسل مع الليمون، فهو جيد وآمن في الحمل، والعسل لا تأثير منه في مرحلة الحمل. كذلك يمكنك أخذ الليمون مغلى لوحده، فهو جيد في حالة السعال الكثيفة. من بين الوصفات كذلك التي نستعملها، هناك وصفة الثوم مع زيت زيتون والبيض. تقومين بتحضير الثوم مع البيض وزيت الزيتون وأكله بالملعقة. هناك كذلك الوصفة المشهورة حاليا والمتداولة على وسائل التواصل الاجتماعي، وهي زيت الزيتون مع التين المجفف أو الشريحة وكذلك الثوم، فهي كذلك من بين الوصفات التي تساعد على الوقاية من الكحة ومن نزلات البرد، وتناولها كذلك في الأوقات التي تكونين تعانين من البرد. هناك طرق كثيرة لتحضيرها، من بينها وهو تبخير التين المجفف مع الثوم، ومن بعد تقومين بطحنه في الخلاط مع زيت الزيتون وتناوله يوميا بالملعقة، ملعقة واحدة في الصباح وملعقة في المساء، فهي جيدة. بالنسبة لكيف يمكنك الوقاية من الكحة في الحمل، قومي بغسل يديك بانتظام بالماء والصابون، هذا أمر عادي جدا. قومي بشرب الكثير من المياه وعصير البرتقال يوميا، وركزي على الماء بشكل أساسي. تناولي الأطعمة الصحية وابتعدي عن الأطعمة السريعة والجاهزة، وحافظي على ساعات نوم كافية ليلا لا تقل عن 8 ساعات متواصلة. كذلك لا تتشاركي مع أحد في زجاجات الماء أو الملاعق أو الأطباق، لأنها الفيروسات هي معدية. وتجنبي فرك عينيك أو أنفك وأنت خارج المنزل. يكون هناك معقم دائما في الحقيبة الخاصة بك، فبعد كل لمس لمكان غير معقم قومي بتعقيم يديك لحماية نفسك من انتقال الفيروسات الخاصة بالإنفلونزا وجميع الفيروسات على العموم. فكما قلت، الكحة لا تؤثر على الجنين ولا تؤثر كذلك على الحامل بشكل خطير، إلا في بعض الحالات التي تكون أصلا الحامل لديها حساسية، وكذلك يعني جاءتها الكحة بشكل صعب جدا، فهنا ضروري من استشارة الطبيب. إذا كانت الكحة يعني عادية وطبيعية، ليست معها أعراض كارتفاع في درجة الحرارة وما إلى ذلك، أو أصبحت الكحة مستمرة، فيمكنك الاعتماد الطرق الطبيعية لعلاجها، فلا ضرر منها. ألقاكم إن شاء الله في فيديو قادم، والسلام عليكم.